السلام عليكم. Premier temps ما نهضرش على الماتش، نهضر قبل على l'organisation هذه la conférence. Oui، قلت لك ما نهضرش على الماتش قبل ما نهضر على l'organisation تاع la conférence، parce que normalement مانيش عارف شكون اللي يفوت الاول، est-ce que l'équipe visiteuse ولا l'équipe locale. انا جيت انا الاول هنايا، normalement نفوت، ماشي دوكا ما كاينش تفرقه في هذه. انا واش نقول لك، انا ثاني مدرب في الفريق تاعي، والفريق تاعي في القسم الاول، وفريق لاباس به، ماهوش فريق صغير والله. وبل تحطني à l'écart، انا كنا نجي الاول تقول لي روح تسنى، هذه ما كاش منها. انا جيت كيما يقول لك respect ليكم انتم، عاود رجعت. C'est pour ça واش نقول لك، اولا نهنيكم على المرتبة الثانية اللي JSK كبيرة على المرتبة الثانيه، ما نقولوش لانه تاريخها والغابها كبار بزاف، انك تحتفل بالمرتبة الثانيه، ça veut dire après l'absence peut-être واحد 10 années ولا اكثر التتويجات. اليوم عاود رجعت الشبيبه. شنو نقول لك، مقابله كنا على بالنا باللي حنتلاقاو مع فريق اللي bien préparé، bien concentré، حاب يكمل ال championnat في المركز الثاني، لانه كانت مقابله ثانية في الجانب الاخر مهمة في اقبو. جينا هنا لعبنا l'éthique sportive، ما هديناش الشباب قبل الفوز. كنا حابين نلعبوا، مش نربحوا بان نحو الشبيبة المرتبة الثانيه، لكن حابين نلعبوا بكل روح رياضيه، و je pense شفتوا في الميدان ما هدينا لهمش هديه. Ils sont bien، non non non، هما يميريتيو la victoire تاعهم، حتى وين الهدف جاء اثر الغلطة في ما بين اللاعبين تاعنا اللي هداو الكره الخصم. نقول بلي un terrain كيما هكذا، زيد مع جمهور كيما هذا، انا je pense اللي ما يلعبش football غير راح يعاود الحرفة تاعو. انا قلتها للاعبين تاعي، حتى لاعبيه ولاعبين شباب القبائل، لانه كي تحضر كيما هكذا، ما نقولش ما نديروا l'exemple l'Europe، non، كما يقولوا حنايا un bon rendez-vous. اليوم تشوف كل شيء، ça veut dire الاشياء اللي نحوسوا عليها حنايا كاينه اليوم. اليوم لما يلعبش ال football ما يعاود يلعب. انا je pense دخلنا في المقابله، بغينا نابسورفيو حال شباب القبائل، عرفنا منين يطاكيو، قللنا شوية من الهجمات تاعهم، لكن شوية كانوا عندهم كرات ثابتة اللي شوية باسكولاو l'équipe تاعنا. سجلنا الهدف، ما تقلقناش. J'ai fait des changements parce que كاين des joueurs ils sont، je pense que خرجوا في عطله مسبقه، وهذه واعرة بل انك تحضر لاعبين كملوا البطولة. الشوط الثاني تكلمت معاهم وقلنا نافونسيو ال bloc تاعنا شوية و on va presser l'équipe شباب القبائل في la zone تاعها. كان ذلك، طاحتنا une occasion تاع ايفرا اللي كون تقدر احسن. هما فاني كانت عندهم فرصة خطيرة وفاني يكون مخالفه. انا نقول على العموم مقابله كانت جميله، والشيء الجميل اللي كان فيها الانصار شباب القبائل اللي يستاهلوا انهم يفرحوا كل موسم. باش نقول لك، حنايا انهينا الموسم قبل لانه كانت عندنا فرصة كبيرة ان نكون احنا في البوديوم، لانه كملنا بمرحلة الذهاب بقوه. كان عندنا فريق يلعب كره جميله. الشوط الثاني من البطولة دخلنا في passage à vide وين on a perdu la confiance تاع الانصار تاعنا، وين اللاعبين فاني راحت لهم كما يقول لك هذيك الثقه. خلصناها غالية حتى le dernier match مع مولوديه وين قدرنا نجيبوا le point اللي sauvé l'équipe. شو نقول لك، مانيش فرحان بالمرتبة هذه، لكن لو كان مشات لنا كنا قادرين نكونوا احنا اليوم في البوديوم. لحد الان احنا اليوم نقولوا فرحانين كملنا البطولة هذه. جمعية شلف معروفة ب la stabilité، ماهيش اللي à chaque fois تبدل l'entraîneur. لو كان تشوف les départs تاع les entraîneurs، كان هو le choix تاعهم، ما كانش تاع الاداره. تخلي المدرب يخدم، لانه نقولها ونعاودها، كاين ادارة اللي تثق في الطاقم الفني وتعطي له كاع الامكانيات. واش نقول لك، احنا اليوم كملنا، on va reposer شوية ونشوفوا، parce que l'équipe نقول الحمد لله يا ربي راح تكون عندها شركة اللي راح تهنى كاع من المشاكل، لانه المشاكل هذو يخلوا الفريق انه ما يافونسيش في résultats، في كل شيء. انا نقول بلي دخلت شركة جيكا، هي اللي راح تكون المسؤول الاول على الفريق. ان شاء الله يكون كاين، انا نقول ماشي غير يخدموا غير الفريق، non non، انا ماذا بيا يستركتوروا الفريق هذا، لانه فريق مكون، ماذا بيا يكون عنده centre de formation، des terrains d'entraînement. هذا هو je pense l'investissement الحقيقي. انك تجي وتجيب des joueurs وكل عام تلعب هكذا، انا نقول ما ماهوش استثمار، تبذير اموال. انا نقول جمعية شلف لازم هذه الشركة ترافقها للتكوين، لانه لو كان تنفستي فيه مده 5 سنوات راح نقول يسيطر على البطولة الوطنيه، لانه تشوف اليوم، انا نقولها نعاودها، الفئات الشبانيه في كل الاقسام في كل مناطق الجزائر. الا جمعية شلف وبارادو اللي متاهلوا لثلاث les trois catégories les finales. Ça veut dire هنا كاين عمل قاعدي. ان شاء الله ترافقوا هذه الشركة ويكون un bon investissement، لانه قلت لك مع شلف معروفة بالتكوين. انا مستقبلي الحمد لله يا ربي، الفريق قاعد في مكانه رغم le passage هذاك اللي طول. ان شاء الله نريحوا ونشوفوا مع رئيس الفريق والشركه، ان شاء الله اذا كان تدعيمات وفريق يلعب، ما نقولش يلعب بكل اريحية الموسم القادم، لما لا الاستمرار وبناء فريق قوي. Malgré le parcours un match. Non، اسمعني، انا قلت لك فريق شباب القبائل فريق كبير، بصح فريق شباب القبائل الحالي ماهوش خير مني. انا نقول لك non، عندي فريق احسن منه. الفريق تاعي في مرحلة الذهاب كان احسن فريق من حيث لعب الكره. قدرنا نديروا marche progressive في les huit ولا matchs توالا، mais قلت لك le passage اللي صارنا ما قدرناش نخرجوا منه. قلت لك كاين plusieurs facteurs اللي خلاونا نكونوا سيئين في مرحلة العوده. شباب القبائل معروفه، بلا ما نهضرها انا، تاريخها، فريق اللي انا نقولها ونعاودها، في les moments difficiles تاع l'Algérie، انا كنت jeune هذاك ال moment نلعبوا، عطاتنا واحد الفرحة هذيك les trois succès consécutifs تاع la Coupe d'Afrique. فريق شباب القبائل عندها الاسم تاعها في افريقيا. انا لما ترجع لافريقيا تقدر شوف، peut-être نعاود ن rappeler la finale اللي خسرته في مالي je pense مع فريق سنغالي. شوف، فريق كان يلعب على البقاء قدر يوصل لا هيبة تاعو، c'est déplacement qui déplaçait في l'Afrique chez JSK، c'est-à-dire عندها هيبة تاعها. انا نقول مليح هادو les équipes يعاودوا يرجعوا يلعبوا les compétitions africaines، لانه اليوم نشوفوا فرق تلعب la Coupe du monde وحنا ما عندناش. Non non، on est 13e، on est 13e، on est 13e، on est 13e. ربحت ما goal average، حنا خير منها. شو انا قلت لك، انا شوف، ما نعطيك حاجه، معليش، يلا نعطيك حاجة برك. كان انا قلت خلي حتى la fin d'année مع le rapport اللي نديروا الاداره. حنا عندنا 5 ou 6 joueurs ils sont sollicités par les clubs اللي عندهم sociétés. انا نعطي لك les détails، c'est des joueurs اللي يفوتوا la phase aller en forme، انهم عباده، ادوين، افرا، حمراء، le gardien ميجادل. جاهم des contacts، même JSK عيطت des joueurs من عندنا. راك تعرف احنا le problème، les clubs ما يكونتاكتيوش l'administration، يروحوا directement لل joueur، يلعبوا له في راسو، يغنوا له الاغنية هذيك تاع le salaire الكبير، يتوضروا. احنا c'est pour ça هادو les joueurs توضروا لنا، ils sont كيما يقول لك جاهم des offres اللي الفريق ما يمدلهمش، ils sont attachés ب des contrats. احنا تلقينا صعوبات في قبل ما نبداو مرحلة العوده، اللاعبين طلبوا الرحيل. احنا ما عندناش، ما نقدرش كيما يقول لك نخووا دارنا ونعمروا دار الناس. شديناهم، mais تعرف في le moral، ال joueur اللي je pense que يعطوا 400 ولا 350 مليون par mois، اللي ما يشوفهاش بالك في حياته complet في شلف، واش اعطيني la réaction تاعو كيف يلعب معاك. حنا هذا مشكل كبير صرنا هذا. Les joueurs هذو le rendement تاعهم ما كانش كيما la phase aller. On a géré، الحمد لله يا ربي، قدرنا نسلكوا الفريق. انا je pense que لو كان في la phase retour، la phase هذيك خلاص، انا باش نكون بعناهم c'est mieux خير. كان درنا ال transfert تاعهم، peut-être بالك نجيبوا des joueurs، d'autres joueurs اللي عندهم بالك une envie plus، اللي يحبوا يخدموا، بالك كون كي avancينا في ال classement. انا هذه واحدة من الامور اللي خلتنا نتراجع في النتائج. شكرا، ربي يعاونكم.